السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله وسؤال أولمبياد الرياضيات عن المعادلات. هنا معنا ثلاثة معادلات. المعادلة الأولى بتقول لي A B بتساوي 100 و B C بتساوي 200 و C A بتساوي 300. المطلوب إيجاد قيمة A زائد B زائد C بتساوي كام؟ طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا هنبتدي مع بعض. أول خطوة هنبتدي إن احنا نعملها إن احنا هنا عندك إن ال A B بتساوي طبعا 100، فهنضرب ال A B. خلي بالك كده من فضلك، A B اضربها لي في ال B C اللي تحتها هنا B C على إيه؟ على ال C A، ونشوف ده هتطلع لنا إيه. طيب هنا ال A B اللي هي قيمتها 100 أهي، 100 مضروبة في كام؟ مضروبة في بي سي قيمتها 200 على السي اي اللي هي قيمتها 300. طيب مع الاختصارات معايا الصفرين هنا بالسلامة مع الصفرين اللي هنا. طيب والاي هنا تختصر مع الاي اللي هنا. ليه بختصر؟ ده ضرب، فالضرب عادي تختصر مفيش اي مشكلة. والسي دي بالسلامة مع السي دي. اصبح معاك هنا ان البي في البي يعني معناها البي تربيع. البي تربيع بتساوي كام؟ بتساوي 100 في 2 يعني 200 على 3، يعني 200 هنا على كام؟ على 3. يعني إذا أنا جبت له هنا مين؟ البي تربيع. طب أنت بتقول لي بتعمل ليه الخطوة دي؟ ما هو طالب A زائد B زائد C، تمام؟ فأنا هجيبها له بالتربيع وبعد كده أرجع أجيب الإيه؟ موضوع الجذر. طيب الخطوة التانية هنعمل فيها إيه؟ الخطوة التانية هتكون كالتالي. آدي الخطوة التانية. الخطوة التانية زي ما اتفقنا هنبتدي إن إحنا نعمل عملية بقى إبدال في الخطوات بتاعتنا. احنا خدنا هنا A مضروبة A B مضروبة في B C، لا انه بدأ بقى هناخد ال A B برضو بس مضروبة في مين؟ مضروبة في C A، يعني نطلع دي فوق وننزل تحت مين؟ ننزل تحت ال B C. ازاي؟ هنا هيكون معاك ال A B مضروبة في ال C A على ال B C. طيب دي بتساوي طبعا ال AB من معطيات 100 المعادلة الأولى مضروبة في هنا C بدي 300 على ال BC اللي هي بكام؟ 200. لما تيجي هنا إن أنت تختصر صفرين بالسلامة مع صفرين، هنا ال B بالسلامة مع ال B وال C هنا مع ال C، يبقى إذا أنت طلعت ال A في ال A، يبقى أنت جبت له ال A تربيع بتساوي إيه؟ 100 في 3 ب300، 300 على الاتنين يعني نص ال 300 150، يبقى دي الايه تربيع 100 وايه و50. الخطوة اللي بعد كده انا عايز اجيب السي تربيع، فبالتالي هعمل ايه هنا؟ هنشوف، هنبتدي نقول هنا البي سي مضروبة في السي اي على الاي بي بتساوي، عشان لما اختصر الاختصارات بتاعتي هتلاقي ان السي تربيع هي اللي هتطلع معاك، لان انت لما تيجي تختصر هتلاقيها بعد بس نكمل الخطوة بتاعتنا. البي سي ب 200 اهي من المعطيات طبعا، والسي اي ب 300، وهنا الاي بي ب 100. هنا اختصارات صفرين بالسلامة مع صفرين، هنا البي بالسلامة مع البي، وهنا الاي مع الاي، اصبح السي في السي يعني سي تربيع. سي تربيع 200 في 3 ب 600. اصبح معاك كل الاي والبي والسي بس بالتربيع متواجدين. طيب هو كان طالب مني ايه؟ طالب مني A زائد B زائد C، بس هنا انا جبتهم تربيع فهاخدها عادي تربيع مفيش اي مشكلة. دي بتساوي ايه بقى؟ القوس ده كده نقدر نفكه، نقدر نحلله هنا. يبقى الايه تربيع اهو زائد بي تربيع زائد سي تربيع زائد، خلي بالك 2 مضروبة في A B زائد B C زائد C A. طيب بيساوي، دي هتساوي
الايه تربيع انت جايبها اصلا موجودة بكام؟ موجودة اهي ب150. هنكتب ال150، ادي ال150، مفيش اي مشكلة. ممكن نعمل يساوي هنا لان ممكن هنكمل عشان تكفي معانا المسافة. يبقى ال150 اهي، زائد عندك البي تربيع احنا جبناها كانت بكام؟ 200، كانت اول خطوة جبناها 200 على التلاتة، زائد السي تربيع اللي هي 600، زائد الاتنين مضروبة في ال A B موجودة من المعطيات 100، ها بي سي 200 من المعطيات، وهنا 300. طيب دي بتساوي ال150 وال600 على طول ب750، 750 زائد 200 على 3، زائد الاتنين مضروبة في كام؟ اجمع لي ما بداخل القوس هنا 300 و300 يبقى 600. يبقى هنا دي بتساوي ال750 اهي، زائد ال200 في 600 يعني 1200، زائد 200 على التلاتة. طيب نجمع هنا 750 ومعاك ال1200 يعني 1950، زائد 200 على كام؟ على 3. طيب هنحط هنا أسفل دي 1. جميل. يعني إذا هنا دي بتساوي طبعا ال A زائد ال B زائد ال C الكل تربيع، دي بتساوي هنا معانا المقام الجديد هيكون 3. ها، وطبعا هنا الثلاثة دي تقسمها على الواحد ب3 تضربها في العدد الموجود فوق يطلع معانا 558، زائد طبعا ال200 زي ما هي. جميل. ده طبعا جمع كسور زي ما احنا عارفين طريقة جمع الكسور. طيب A زائد B زائد السي الكل تربيع، دي بتساوي هنا معايا دي كام؟ 6050 على كام؟ جمعنا اللي فوق البسط هنا على 3. طيب دي تربيع انا عايز اتخلص منها، يبقى اعمل ايه؟ اجيب الجذر التربيعي. الجذر التربيعي طبعا هنا التربيع دي بالسلامة مع الجذر، اصبح معانا هنا ال A زائد ال B زائد ال C اللي هو كان طالبها بتساوي كام؟ بتساوي هنا فوق جذر التربيعي ل 6050 على الجذر التربيعي للثلاثة. طبعا هنا لأن مسألة أولمبيات، وطبعا الأولمبيات بيبقى غير مسموح أحيانا في بعض البلدان بعدم استخدام الآلة الحاسبة. طب نتعامل مع المسألة بالنوع ده إزاي؟ ببتدي عادي بمنتهى البساطة بحلل هنا ال6050 مفيش أي مشكلة على الاتنين، يعني جيب نص العدد ده ب3025. جميل. طيب ال6000 قيمتها 3000 وهنا 50 قيمتها 25 يبقى 3025. هنا طبعا هتقسم على 5 لأن ده بتبقى على 5. طيب على 5 اما تقسمها يبقى هنا ال30 على 5 6، وهنا ال2 على 5 0، وال25 على 5 على طول 5 بقت 605. طيب هنا دي برضو تقبل على 5. على 5 هيبقى 6 على 5 فعل 1، والباقي 10 على 5 فعل 2، يكون الناتج 2، وهنا يبقى 1. طب ال121 تقبل طبعا على 11 يساوي 11، وال11 تقبل على نفسها يكون الناتج ايه؟ 1. يعني اذا شوف الاعداد اللي متواجده معاك هنا، يبقى ال A زائد ال B زائد ال C هتساوي معانا هنا جذر التربيع، كل ده اسفل الجذر طبعا. هنا 2 واحده اهي مفيش اي مشكله، في ال5 متكرر منها 2 يعني 5 أس 2، في ال11 متكرر منها 2 يعني 11 تربيع على جذر طبعا التربيع للتلاتة. يعني هنا ال A زائد ال B زائد ال C بتساوي، هنا هناخدها جذر 2 مضروبة في جذر ال5 تربيع مضروبة في جذر ال11 تربيع على جذر كام؟ 3. طبعا بالتربيع اللي هنا مع الجذر والتربيع اللي هنا مع الجذر اصبح معانا ال A زائد ال B زائد ال C اللي هو عايزهم طالبهم مننا بتساوي هنا الخمسة، دي اصبحت 5 بس ودي 11. 5 في 11 بكام؟ ب55. 55 جذر كام؟ جذر 2 على كام؟ جذر ايه؟ 3.
طبعا هنا بضرب في جذر 3 على جذر ايه 3، عشان طبعا الجذر 3 ده نتخلص منه تبقى 3 كاملة. دي بتساوي هنا 55 اهي في البسط، 55 جذر 2 في جذر 3 بجذر ايه 6، وجذر 3 في جذر 3 يعني 3 فقط اهي. يعني اذا ال A زائد ال B زائد ال C بتساوي العدد اللي احنا كتبناه ده، 55 جذر 6 على 3. شكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.